السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كيف عاملين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى يا ربي الجميع يكون بخير وعلى خير. كيف ما كتشوفوا معنا هاد الجلابه هادي فهي بالغرزه الصغيره، يعني غرزه حشو ومخدومه بالعقيدات يعني بالكروشي، وفي الجناب فراه هذاك الغرزه الفرنسيه كما كتشوفوا جات غزاله تبارك الله. وفي اليدين فالخدمه حتى هي بالكروشي، ضريس خفيف بالكروشي. هاد القفيطين هذا ديال بنيه صغيره فمخدوم بغرزه عمود ومزدي، وفي اليدين ضريس خفيف اللي تنقولوا ليه المتكي. وكيف ما كتشوفوا فهو مزوق بالحجيرات. هنايا دراعيه فمخدومه حتى هي بالقرميطه وبالغرزه الصغيره، وخلاص راها مزوقه بالعقيق المهرس والزمرد. كيف ما كتشوفوها فمخدومه بغرزه حشو، كامله مخدومه بغرزه حشو. هاد الدراعيه حتى هي فهي مخدومه بغرزه عمود على شكل مثلثات، او المهم على شكل مثلثات. وفي الخويه ديال دوك المثلثات كنعملوا هاد العريشات هادو بالعقيق المهرس. من الاحسن يكون الحر لانه كيعطي واحد النظره مزيانه. هاد الزواقه هادي معروفه بالرنده وراها معموله حتى بالكروشي. كيف ما كتشوفوا فهي مخدومه بغرزه عمود ومزوقه بالزمرد. هاد الزواقه هادي بحالها بحال الزواقه اللي فاتت قبل هادي، فهي عباره على مثلثات غير زايدين فيها دوك الحجيرات. فهاد الزواقه كتجي معتبره وكتطلع بصراحه، تطلع بالزربه، كتجي صراحه غزاله. هاد الزواقه هذه فهي غرزه السبوله، فتا هي زوينه صراحه، كتطلع غزاله وراه مخدومه بغرزه عمود، يعني ما كاينش فيها غرزه حشو، فهي بغرزه عمود. كيف ما كتشوفوا كتطلع خفيفه وكتطلع مزيونه. فدراعيات يعني ديريها في الدار، المهم خفيفه ماشي داكشي الثقيل. هاد الدراعيه هي فهي مخدومه بغرزه حشو، وفي اليدين فهو المتكي غرزه حشو كتطلع في الخدمه معتبره. هاد الزواقه هذه بحال الزواقه الاخرى غير هي مخدومه بغرزه حشو ولكن قرميطه وحده. هاد الزواقه هذه مخدومه بغرزه حشو دايره عليها ومزوقينها بهذوك العريشات بالعقيق المهرس. من الاحسن يكون الحر، فهمتي؟ يكون الحر تيعطي واحد النظره مزيانه. هاد الجلابه فهي مخدومه بالكروشي كلها غرزه عمود. هاد الضريريعيه هي فهي تنخدموا هذيك وعاد كنلصقوها، كنخدموها عاد كنلصقوها. كيف ما كتشوفوا هنايا فمخدومه في الاول وعاد زدنا عليها هذاك الشيء من الفوق، فكتطلب واحد شويه ديال الخدمه ولكن كتجي زوينه. هاد القميص هذا فهو غرزه عمود عباره على مثلثات، تيجي صراحه غزال. نقدروا نشكلوا به شحال من شكله، بحال هاد الشكل هذا، بحال الشكل الاخر اللي قبل هذا. فكان سميت هذا مخدوم بالبريد، هاد الزواقه مخدومه بالبريد. هاد الزواقه هذه صراحه زوينه ومعتبره، فكلها غرزه عمود ولكن عرفتي كتجي ولو ما لا نسقتي الالوان كتجي معتبره. هاد القميص هذا فهو قميص خفيف مخدوم بالعقيق الغليظ، وهي بغرزه عمود. هاد القميص هذا فهو مشارجي بالعريشات، صراحه كيطلع زوين ولكن تطلب واحد شويه ديال الخدمه. هاد الدراعيه هذه كيف ما كتشوفوا فهي بجوج ديال الالوان كتطلع غزاله، وخصوصا مع التنسيق ديال الالوان. هاد الجلابه فهي مخدومه
بحال نقولوا حنا مخرج ولا ما عرفت. المهم تيكون مثقب، فهو بغرزه عمود. هاد الزواقه هذه حتى هي فهي عباره على دوك المعينات كتجي غزاله. راه كلشي هادو كاملين راني حطيت فكلهم كاينين في القناه. هذه راها بحال الاخرى، غير هذه بحال شويه معرضاها والاخرى ما معرضاهاش. فكاملين راهم محطوطين في القناه، الاغلبيه ديالهم محطوطين في القناه. هذه بالحبه، ولكن كطلب الوقت، ولكن كتجي غزاله، كتجي غزاله صراحه. كيف ما كتشوفوا هنايا هذا الموديل الاسباني. الموديل الاسباني في اليدين وفي العنق، فتيجي حتى هو معتبر. هذه كوزات وهما عامرين بالعقيق، فتيجيو حتى هما غزالين. هنايا هاد الزواقه هذه كما قلت لكم راها دازت من قبل، فصراحه معتبره. هاد الاعمال كلهم اللي كتشوفوه فكلهم من الاعمال ديالي، يعني ماشي جبت شي حاجه، ماشي جبت شي حاجه من عند شي حد وحطيتها هنايا، لا، فحطيت الاعمال ديالي الخاصه. يعني خدمتها لشي حد هكايا. فالمهم الاعمال هاد الاعمال ديالي. هاد الجلابه هذه كيف ما كتشوفوا فهاديك المثلثات كيجيو غزالين، وخصوصا لا نسقتي فيهم الالوان كيجيو غزالين صراحه. هاد الجلابه طلعت فنه. هاد الجلابه الخفيفه يعني واحد الخدمه ما عرفتش كيفاش نقول لكم شنو هي، حتى هي راها كاينه في القناه. كتجي خفيفه وكتجي زوينه، يعني تخرجي بها في اي وقت. هاد الدراعيه هذه عامره بالعقيق من الوسط، فتا هي راني دايرها في القناه. هاد الدراعيه هذه بحال الاخرى، غير هذه ما فيهاش العقيق، يعني العقيق ما فيهاش، فكتجي صراحه معتبره. هاد القميص هذا كيف ما كتشوفوا فعباره على مثلثات، ولكن تيجي غزال صراحه. غير كتناسقي ليه الالوان كيجي معتبر. هادو كوزات وكتشكلي بهم انتي كيف ما بغيتي، كديري الكوزه وكتشكلي كيف ما بغيتي. هذه حتى هي كما كتشوفوا، فكتجي سهله وخفيفه وبالزربه. هاد القميص هذا كيجي زوين، فهو كيتزدا بالمتكي، كيتزا بالضرس ديال المتكي كما تشوفوا هنايا. هاد القميص هذا فتيجي غزال وراه مخدوم بالبريد. هاد الجلابه هذه كتجي معتبره، راه مخدومه بالراندا، ولكن راكي يعني حولتها للكروشي صافي. يعني من الراندا حولتها للكروشي، فكتجي زوينه صراحه. خدمتها شحال من مره كتجي غزاله، ولكن فيها الخدمه شويه. هذه الموديل الاسباني. الموديل الاسباني راه هو دايره في القناه مباشره على الثوب. يعني هاد الخدمه انا كامل اللي كنخدم كلها كنخدمها مباشره على الثوب. ما كاينش شي حاجه اللي كنجيبها هكايا ونحطها، لا، كنخدمها مباشره على الثوب. ملي كتخدم مباشره على الثوب تيعطيك القياس بالضبط باش ما تبقيش مديكاليه. هادو العريشات هما خدمتهم مباشره على الثوب. خدمتها شحال من مره، ولكن راني حاطاها في القناه دايره اوراق الزيتون المتقابله، فكتجي صراحه غزاله. هاد الموديل هذا درتو غير هكاك، يعني المهم جربتو ودرتو حتى هو في القناه، حتى هو تيجي معتبر. هاد الشكل هذا تيجي فن، وخصوصا الا درتيه في الجناب حتى هو تيجي غزال تبارك الله. نتوما غتشوفوه في واحد الجليليبيه. هاد الجلابه هذه مخدومه غير بالشبكه، ولكن كتجي فنه. كما كتشوفوا راه ندير لهداك الضريس اللي قبل من هذا. هاد القميص هذا صراحه جا معتبر ومازال لحد الان ولاتو كتلبسو. هاد القميص هذا كيف ما كتشوفوا فهو تتخدم حتى بالراندا، تقدر تخدم حتى بهذا الشكل ديال الراندا.
هاد الراعيه هادي فيها الخدمه، ولكن كتجي فنه، ولكن كتطلب واحد المجهود، وخاصك تفدقي، وخاصك يعني بزاف ديال الحوايج، يعني شويه كتكون مشارجيه. وراه حتى هي كاينه في القناه، راني دايره لي زيطاب ديالها كاملين، يعني اللي بغى يخدم بحال ما الشكل فمرحبا به، راه كاينه عندي في القناه يعني موجوده. كنعتذر هنايا راني معاوده هاد القميص هذا، لا يا ربي ما معاوداهش غير هو واحد اخر. هاد القميص هذا فهو تا هو قلت لك تخدم بالراندا، غير يعني بحال ما هكا تيكون صراحه فن. هو هاد الضريس هذا تقدري ديريه في الجناب، تقدري ديريه في بزاف ديال الحوايج يعني، ولا ديريه غير هكايا ديريه غير في اليدين وفي القب فتيجي معتبر. ولكن الا درتيه حتى في العنق فتا هو تيجي يعني تيجي فن، يعني تيجي غزال كيف ما كتشوفوا. عندي هاد الجلابه هذه فهي جلابه ديال خالتي، فتبارك الله طلعت فن ومازال كتلبس فيها، واخا راها مشارجيه وعريضه تبارك الله، عريضه يعني يعني وجدي كتافك مزيان الا بغيتي تعمليها. وراني دايره لي زيطاب ديالها كاملين في القناه، يعني من الاول حتى الاخر، يعني حطها كامله. هاد القميص هذا فهو ديال الوالده، مازال حتى هو كتلبس فيه فساهل، وراني دايره حتى هو في القناه وبلي زيطاب ديالو كاملين. هاد الجلابه هذه فديال واحد المراه عزيزه تبارك الله، حتى هي طلعت لها جلابه غزاله، وهي ماشي من نوع التيشيرت ولكن طلعت لها غزاله. هاد القميص هذا تبارك الله الصلاه على النبي خدمت واحد الصديقه ديالتي، يعني الله يعمر لها الدار، يعني جابته غزال. هاد الجلابه ديال صديقه ديالتي جاتها غزاله، ما عرفتش واش مازال كتلبسها ولا لا. هاد القميص هذا سميتو ديال صديقه ديالتي حتى هي تبارك الله جا غزال، وراني دايره فيه في الجناب ولكن جا غزال تبارك الله. قميص ديال اختي تبارك الله جا غزال، راه بالسقلي ومخدوم في اليدين، مخدوم في العنق، يعني جا عريض تبارك الله، عريض ولكن جا غزال، جا فن، يعني عاطي واحد النظره غزاله. واخا ما صورته حتى تمشى لعندها غادا قلت لها صوريه ليا وصيفطيه ليا، صيفطاتو ليا، وراه كاينين لي زيطاب ديالو كاملين في القناه، يعني من الاول حتى الاخر، يعني ما خليت حتى جزء فيهم. هذا الموديل ديال السبوله فكيجي زوين، وتا هو راه كاين في القناه، يعني حاطه كل شيء فيه يعني من الاول حتى الاخر، وراه ساهله اللي بغات تخدمو، يعني ساهله، يعني ما كيطلبش شي مجهود.